السلام عليكم. يمكن يكون الاختيار ديالك الملابس في فصل الشتاء واحد الحاجة سهلة، ولكن الملابس الصيفية كتعتبر تحدي صعيب حيت كاين بزاف ديال الاختيارات وانت ما عارف شنو تختار. لذلك في هذا الفيديو غادي تلقى الحل. عندي ليك احسن ثلاثة ديال les outfits اللي تقدر تلبسهم في فصل الصيف وتحمق ليا الناس، ولكن اخر حطه ما نعاودش ليك. كمل الفيديو. اول اختيار وهو المفضل بالنسبة ليا هي شوميز مع شورت، من احسن الحطات ديال الصيف، ولكن بزاف ديال الناس كيغلطوا في اختيار الالوان والانواع. اولا الشوميز ديالنا غادي نلبسوها في الصيف، يعني ما تمشيش تشري شي شوميز غليظة، لا، خاص تكون خفيفة وبعد على الالوان الغامقه. فمن الاحسن يكونوا بزاف ديال الالوان بحال هكا، اولا لون واحد بارد بحال هكا. وبالنسبة للشورت فضروري يكونوا لون واحد اللي فيه، وحاول تبعد على les shorts sport حيت ما كيجيوش مع الشوميز، وهذه حاجة باينة. وهادو احسن الاختيارات للشورت بالنسبة ليا واللي غادي يجيو مع الشوميز. ثاني حاجة واللي ضرورية تكون عندنا في لباسنا في الصيف هي les boxers t-shirt. كما قلت، واخا les chemises كيجيو زوينين ومريحين، ولكن الصيف لابد انه يكون عندك les boxers t-shirt ضروري، كيعطونا واحد الراحة وتقدر تلبسهم مع بزاف ديال الحوايج. علاش قلت les boxers t-shirt وما قلتش les slim fit t-shirt؟ حيت الجسم ديالنا في الصيف خاص يكون مهوي مع الصهد والشمس ديال الصيف، نتوما عارفين. ولكن ما كنقولش اننا نستغناو على les slim fit t-shirt، لا بالعكس، حبذا انهم يكون عندك بجوج، فراك غادي تستافد منهم بزاف، ولكن حضيو غير مع الالوان. اخر style ولا outfit ما يمكنش وكلشي داوي عليه هاد الايام هو old money aesthetic. هاد style هو احسن اختيار تقدر تلبسو في شي حاجة رسمية ولا عادية، كيجي في اي وقيته. نبداو من الفوق، حاول تشوف شي قمصان اللي فاتحة وانيقه، وركز بزاف على اللون واحد. حاول تختار مثلا زرق او الابيض او شي حاجة مخططه، المهم اللون يكون فاتح، وركز مزيان ما يكونش حس شي لوغو ولا كتابه فيها. هاد النقطة ضرورية بزاف ومهمة، خاص تكون simple بلون واحد او مخططه، بلاش من ديك الكتابة واللوغوات. السراويل في هاد style ضروريين بزاف، ومهم انك تركز على نوع السروال واللون ديالو. واحسن اختيار اللي غادي يجي في هاد style هو ال chino بحال هكا، ويمكن لك تاخذ حتى chino short بحال هكا. اخر حاجة هي السبرديله. خويا الا كان كيعجبك style ديال ال old money فتبع الخطوات اللي قلت لك، ولكن بالنسبة لل shoes فهي اهم حاجة. فخلي بالك الا لبستي shoes اللي فيها اللوان بزاف عرف بلي ضيعتي الحطه كاملة. واحسن اختيار هي سبرديله بيضاء او شي لون فاتح و simple بزاف بحال هكا. هنا غادي نكون سالينا اول فيديو في هذه القناة، فنتمنى تكون انك مهتم بهذا المحتوى هذا وكيعجبك. والا بغيتي اي style او how to glow up عامة فخلي لي التساؤل ديالك في كومونتيرات، وانا غادي نكون عند حسن الظن ديالكم. تهلاو.